والثمن ديال هاد الفيلا ثمن هوته. oui بديتو التصوير، قولوا لي يا صاحبي وما سخيتش النوض. مرحبا بكم والف مرحبا. هذه فيلا للبيع في العروبية ديال مدينة مراكش والنواحي مراكش. وما احلى هاد العروبية باش كتمتاز اول حاجة العروبية ديال مدينة مراكش و les régions ديالها، خصوصا على طريق اوريكا ولا على طريق ايتورير، هو انه الماء قريب. هذه الميزة الاولى. الماء ديالها حلو، هذه الميزة الثانية. ارض فلاحية 100%، وممكن شي نباتات اللي ما كيكونوش كاع، لان ما كينبتوش في بعض البلايص في المغرب كينبتوا في هاد البلاصة هادي. كذلك هاد الفيلا مبنية على واحد الارض اللي هي بصح نيت فلاحية وفيها بعض الاشجار كما كتشوفوا معنا في الصورة. الماء قريب، راه كاين البير. علاش الماء قريب؟ حيتاش واد اوريكا في الجانب ديال هاد الارض هادي، ما بعيدش منها بزاف، حاجة قليله، يعني الماء قريب ديال بصح. هاد الفيلا الارضية ديالها كاملة هي 7750 متر، يعني هكتار لاروب. مبنية في هاد الفيلا على 300 متر. غادي تلاحظوا واحد الحاجة في هاد الفيلا اللي دخلنا ليها دابا، هو انه فيها واحد النمط وواحد الذوق رائع اللي هو les accessoires والبنايه ديالها والبيبان ديالها، الشراجم بلديين، بلدي مغربي اصيل. وكل قطعه ولا كل اكسسوار غتشوفوها معنا في هاد الفيلا راه عندها قصة و histoire تحكى. السيدة اللي بنات هاد الفيلا مولوعه بهاد الشيء البلدي المغربي، وصراحة انا كنحييها لانه اغلب الحوايج اللي عندها هما هنايا في هاد الفيلا تتلقاهم bio. الا حتى شفتي واحد الحاجة حتى في هاد la piscine غتلاحظوها معنا، من la piscine حتى هو بحال جالس، وانا هكا بصح كتبان ليا في واد اوريكا، وداك الماء صافي اللهم بارك، ودوك الحجيرات بدوك الالوان. اختارت حتى هي داك الجليج ديال هاد la piscine بنفس النمط ديال دوك الحجيرات. صراحة برافو عليها. ولا شفتو هنا كذلك من الجانب ديال الفيلا غتشوفوا انه كاينه بلاصة خاصة مزروعة فيها الخضرة. الخضرة كما كتشوفوا يعني داك الشيء bio، غتمشي تقطف الخضيرات ديالك وغتدخل الكوزينة وغادي طيب شي حاجة اللي bio ليك وليداتك. عيش الحياة لاله مولاتي، عيش الحياة سيدي مولاي. الناس اللي كيعشقوا العروبية وكيعشقوا النمط البلدي المغربي الاصيلي والاثاث المغربي الاصيلي، مرحبا بكم والف مرحبا. هاد الفيلا مبنية قلنا 300 متر، والثمن ديال هاد الفيلا ثمن هوته 260 مليون، على طريق ايتوري الورزازه، اطلالة كبيرة لها على جبال اطلس الكبير، 25 دقيقة من مراكش. هادي راه هوته ما كتسناش، بالي قبل ما يسالي الناس راه على القرص. السلام عليكم.